الغزالات ديالي، بغيت ن partager معكم الكسيكسو ديالنا ديال ليلة 27 اللي صايبات لينا ماما، الله يخليها لينا يا ربي. هذا هو الكسيكسو ديالنا، غزال جا غزال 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 بزاف، ومبروك عواشركم كاملين الغزالات. اهلا وسهلا الغزالة ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، مرحبا الف مرحبا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلب ديالكم كيف ما العاده. الغزالة ديالي، اليوم العواشر كيف ما كتعرفوا، بغيت ندير فيديو ونبارك لكم العواشر. العواشر دوزتها في دارنا، دوزت العواشر صافي جيت automatiquement لداري على حساب الدراري ما تيقراو. دوزت العواشر، كلينا اختي كسيكسو عند ماما، الله يخليها لينا يا ربي يا ربي، ويخلي لكم كاع الامهات ديالكم والوالدين ديالكم بصفة عامه، الله يخليها لكم يا ربي. يخلي لي ماما وبابا وخوتي يا ربي في هاد العواشر هادي يا ربي، يخلي لي ماما وبابا وخوتي ووليداتي وراجلي يا ربي، وخلي لي معز عليا وخلي لكم كذلك معز عليكم. OK الغزالات ديالي، في هاد العواشر هادي يا ربي، واللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه يا ربي، اللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه. المهم غادي ن partager معكم كسيكسو اللي درنا، غادي ن partager معكم الكسيكسو اللي درنا في الدار اللي دارت لينا ماما. وخرجت المارينا باش نكمل الكسيوات ديال وليداتي، ولكن ما نقدرش كيفاش نصور لكم، vraiment الدنيا عامرة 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 بزاف بزاف بزاف، يعني ما نقدرش كيفاش نهز التليفون ونصور لكم، يعني ما عنديش كيفاش ندير لكم. صافي، ودابا غادي ن partager معكم واحد الوصفات. نوضي الغزالات ديالي، ما تبقايش باركه ودايره ليديك على خدك بحال هكا وتبقاي تخمي ليا. نوضي الكبده ديالي وجدي العيد. هاني وجدت لكم واحد الوصفات اللي هما زوينين، ال gommage ديالي العجيب اللي ديما تنديرو غن partager معكم كذلك، وغن partager معكم كذلك واحد الوصفة غزالات. يعني هاد الوصفات اللي كنعطيكم ما تبخلوش عليهم، يعني ديروا هاد الوصفات اللي كنعطيكم. دابا غادي نوض وغادي نوريكم الوصفة وغادي نطبقها على وجهي وتشوفوا كذلك النتيجة على عويناتكم، يعني النتيجة غتشوفوها على عينيكم. OK الغزالات ديالي، نوضي اختي، ما تبقايش باركه اختي، نوضي اختي، نوضي نوضي ديري الوصفة على وجهك، نوضي وقدي لي الحالة وقدي لي الشعير وقدي لي اللوجيه. حنا تنبغيو نفرحوا، حنا كنبغيو نفرحوا براسنا بلا عواشر وبلا عيد ولا حتى شي حاجه، ولكن من تيجي العيد يعني خاصنا نفرحوا براسنا يعني بال double، فهمتوني؟ واخا حنا تنفرحوا براسنا بلا عيد بلا عواشر بلا شي حاجه، يعني مع راسنا تنبغيو نفرحوا براسنا، واخا نكونوا غير بوحدنا في الدار كنبغيو نشوفوا غير راسنا في المراية، كنبغيو نشوفوا راسنا زوينين ومحدقين وهذا، فهمتوني الغزالات؟ يعني بلا عواشر بلا شي حاجه، surtout العواشر كنبغيو كيف ما قلت لكم كنبغيو نفرحوا براسنا بال double، سمعتوني الغزالات ديالي؟ يعني انا كنصحكم تفرحوا براسكم وتقادوا الحالة ديالكم وتقادوا رويسكم اختي والشعارات وداكشي، يعني بلا عيد لا والو. ديما عافا بيلا نوفا كتبغي تنصحكم ديما الماسكات اختي، ديما الشعير نوفو، ديما le look، يعني تجدي le look ديالك، فهمتيني؟ ماشي ضروري تيجي العيد، ضروري تيجي العواشر، ضروري، لا يا اختي، نوضي اختي. surtout انا تندوي surtout من العيالات المزوجين، surtout العيالات المجوزين اختي، راه تتبغي تقادي الحالة باش من يجي الراجل يلقاك نوفو، ماشي يجي الراجل اختي يلقى الزيف هكا حياتي على الراس، ويلقاك البيجامه اللي كتشقي بها هي اللي كتنعسي بها، ويلقاك اختي ديك الزيف على الراس ديما حاج ديما عاقداه. لا لا يا اختي، حتى باقا صغيرة، سوا صغيرة سوا كبيره، سوا تكوني باقا صغيرة سوا تكوني كبيره، قادي اختي الحاله، يدخل الراجل يقول بعد كنا يلقى المراة يعني فهمتي، يلقاها بواحد الحاله، يعني بواحد الاطلاله اللي هي جميلة جدا. تندوي معاكم وانا حشمانه، سمعتوني الغزالات؟ يعني قادوا الحالة. وبالنسبة للعيالات اللي ما مزوجينش، حسيت انت اختي قادي الحاله، تبغي تشوفي راسك غير في المرايه، تشوفي راسك يعني تفرحي براسك، يعني خاصك تفرحي براسك قدر ما انت يعني عايشه، بقدر ما انت تتنفسي، بقدر ما انت كاينه، فرحي براسك. OK الغزالات ديالي، يلا معايا اختي نقادو دابا الوصفة ونحطوها على الوجه ديالنا وغتشوفوا كلشي على عينيكم. البيضات ديالي، انا عاودت رجعت لكم من بعد ما جمعت اختي شعري ووجدت الوصفات ديالي. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا ال gommage ديالي العجيب يا اختي والمعروف، هو ما تيخطانيش هذا ال gommage اللي هو القهوة والعسل. القهوة ماشي نسكافيه، القهوه الاخرى اللي كتبخ والعسل. دابا غادي نبدا ن gommer وجهي. سمحوا لي نحط هكا باش ما نوسخش الكندوره ديالي. غادي نبدا ندير ال gommage لوجهي. نوضي يا الحادقه، نوضي اختي، ديري ال gommage لوجهك، وجدي ليا العيد جاي. وديما نتهلاو في راسنا، ديما نتهلاو في راسنا. OK الغزالات، شي نديرو ال gommage مزيان. فيما نبغيو نديرو ال gommage نبعدو من عينينا. شوفوا هانتوما تنخلي واحد الفرق كبير ما بين عينيا والبلاصه اللي دايرة فيها ال gommage، فهمتوني الغزالات؟ صافي باش نڭوميو وجهنا مزيان، حيت ملي نبغيو نديرو الماسك خاص الوجه يكون ديالنا نقي نقي نقي. سمعتوا البيضة ديالي، يعني ڭوميو الوجه ديالكم مزيان مزيان مزيان، ونغسلوه مزيان ونشفوه، عاد باش نوريكم الماسك، الوصفة زعما ديال الماسك، ونوريكم الطريقة ديال ال masque. OK الغزالات ديالي، يلا خليكم معايا من بعد ما نڭومي وجهي مزيان ونغسلو ونعاود اختي نرجع ليكم. صافي غابت على الوصفات الصراحة، شحال ما بقيت حطيت لكم حتى وصفه، ولكن هاد الوصفة اللي غنحط لكم top، vraiment top top top. ملي غتجربوا هاد الوصفة اللي غنعطيكم ديال الماسك غترحموا ليا الوالدين عليها، قسما بالله ترحموا ليا الوالدين عليها. وخليو ليا التعليق ديالكم زوين. OK الغزالات ديالي، يلا خليكم معايا، غنڭومي وجهي مزيان ونغسلو ونشفو ونعاود نرجع لكم. انا رجعت من بعد ما غسلت وجهي من ال gommage، صافي تنشفوه مزيان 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 مزيان. شفتوا كنشفوه مزيان كيف ما كتشوفوا، بعدا غير ال gommage بوحدو. شوفوا على اطلالة غزاله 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 بزاف. ودابا الكبيدات غادي ندوزو للوصفه ديال le masque. الوصفة ديال le masque ديالنا كنحتاجو الروز مطحون، وكنحتاجو جوج معلقات ديال الحليب وجوج معلقات ديال الماء ورد. اسمحوا لي، سمعتوني الغزالات؟ يعني الروز مطحون وجوج معلقات ديال الحليب وجوج معلقات ديال الماء ورد، تنخلطوهم مزيان مزيان وتنوضعوهم على الوجه ديالنا. عفاف بيلانوفا كتجيب لكم وصفات اللي هما vraiment ساهلين ساهلين وكيعطيوك نتيجة اللي هي غزاله وفعاله كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نوضع على وجهي الماسك وما غاديش نهضر، غادي دابا بسقله يا اختي. حتى الماسك ما تقربوش لعينيكم، شوفوا ها نتوما ما تنقربوش لعيني انا. المهم البدات ديالي الماسك غادي نخليه على وجهي لمدة 10 دقائق حتى لربع ساعة، بما كرم لكم مزيان على الوجه ديالكم وتنغسلوه. OK الغزالات ديالي، خليكم معايا حتى نوريكم النتيجة الاخيرة. OK الكبيدات، يلا خليكم معايا. ها انا الكبيده ديالي، ها انا اختي كنمسح في الوجيه ديالي. هانتوما الغزالات شوفوا النتيجة الاخيرة. النتيجة الاخيرة يا اختي ديال الماسك غزال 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 بزاف. شوف كتبان فحال دايرة شي pommade للوجه ديالكم. ها نتوما شوف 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 كتبانوا الغزالات بحال دايرة شي pommade للوجه ديالكم. vraiment vraiment بزاف. انا بغيتكم كاملين، كاع اللي كيتفرج فيا وكاع اللي ما كيتفرجش فيا، بارطاجيو نتوما القناة ديالي باش الناس اللي ما كيتفرجش فيا. تبارطاجيو نتوما ليا القناة ديالي فضلا منكم ليس امرا، باش يجربوا هاد الوصفة هادي. vraiment غزاله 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 بزاف. جربوا الغزالات هاد الوصفات، كاع الوصفات اللي كنعطيكم انا الصراحه، vraiment كاع الوصفات اللي كنعطيكم حتى كنجربوا مع الوجه ديالي وتيعجبوني عاد باش كنبارطاجيها معكم. OK الغزالات ديالي، نبغي هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلب ديالكم كيف ما العاده، وبارطاجيو ديال القناة ديالي مع صحابكم وصحاباتكم، وخليو لي les commentaires ديالكم زوينين و les likes ديالكم bien sûr اللي عجبكم la vidéo، وجربوا الوصفة وردوا علي الخبر في commentaire. OK الغزالات ديالي، شكرا لكم بزاف، تسنوني ان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله بحول الله.